آخر في نفس الباب، مثال آخر، إنسان لما يرى بنته بدها تطلع على عرس، شاف بنته بدها تطلع على عرس، شايفها بتطلع عليها وأنوه بفرط ببنته. أنا بدي أسأل كل الأمة، كل الكرة الأرضية، كل المسلمين في شتى الأرض قاطبة إنه لو بنته الواحد تجي دقيقة زعلانة أو واحد مأذيها أو مجروحة أو خادش كلع شعر من رأسها، شو بيعمل؟ دمه بغلى بثور، بده يروح يعمل ويقيم ويحط، والله لو أوريك، والله بهدد بتوعد. فما بالك بمن يسلم بنته للشياطين، شياطين الإنس برضاه على مرأة من عينه. شافها بدها تطلع على عرس، تلبست، اتعطرت، حللت شعرها، وقامت بكل الواجب الإغرائي، وبجوز البنت جاهلة تحتاج إلى نصيحة أبوها. وين يابا؟ وين رايحة يابا؟ هذا السؤال الوحيد. رايحة على العرس وبتمرق من قدامه هو، قدام مفسديون، قدام التلفزيون، وبدخن وبجت بالسجارة. شو همه الوحيد؟ شو بيسألها؟ سؤال وحيد: وين الغضب لله؟ أين أمة الغضب؟ وانت شو بيسألها وين انت يابا بديش تروحي؟ او وين تاجي روحيك؟ ما شاء الله، هذا السؤال الوحيد اللي بيسألها اياه. وين انت بديش تروحي يابا؟ وين تاجي روحيك؟ طب انا بقول له والله لو بنته ما روحت على الدار وماتت بهاي الطلعة، والله جنة الاسلام ما بفوتها. هاي من على منبر رسول الله، اذا ماتت بنته بهاي الحالة جنة الاسلام ما بدخلها. افتي من على منبر رسول الله صلى الله عليه وسلم، دي نسأل عنها. تعالي يابا، الله يرضى، الغضب لله، غضب لله، الله يرضى عليك يابا، الله يرضى عليك. وين يابا يا حبيبتي رايحة؟ دقيقة العرس بروحش، 10 دقائق، ربع ساعة بدي اقعد معك يابا. مشان مين يابا هذا مطلعتي شعرك يشوفوه؟ مشان مين لحمك يابا الناس تشوفه يابا؟ يابا مشان مين هذا العطر يابا؟ يابا انا بتحبنيش يابا؟ هيك يحكي معها يغضب لله. يابا مش ابوك انا اللي ربيتك ودرت بالي عليك، تقبلي افوت جهنم من وراك يابا؟ بدك تفوتي ابوك النار يابا؟ في احلم طنش ولا حدا هيك، والله قروا لعمرهم قروا، هيك شعاره، هذا بيغضبش، ما عندوش غضب لله.